السلام عليكم الدراري. كما وعدتكم الأول ديال السيمانة اليوم. كما كتشوفوا هنايا كملت 3 سنين في البرينتون دوماند، وبغيت نبارطاجي معاكم بغيت مبقاش حتى شي واحد كيهضر في هادشي. سالات العودة ديال داكشي اللي قلت، دونك خصني نقول شي حاجة جديدة، نجيب شي حاجة جديدة عاوتاني للدومين. وقررت نشرح كيفاش تقدر دير ريسيرش دابا بطريقة بأحسن طريقة دابا كاينة، وسميتو بأحسن أداة دابا كاينة. ومن بعد نبارطاجي معاكم الريزولطا ديال 3 سنين ديال الخدمة ملي بديت في نشر أمازون، وكيفاش درنا حتى بعنا قريبا مليون ديال الدولار. اوكي دونك الطريقة ديال باش خدام دابا بعدا ديجا. المهم ميرشي انفورمال كما كتعرفوا كامل كاين. من بعد خرج ميرش نينجا، كان من الأحسن، كان أحسن من ميرش انفورمال، كان كيسربي هو حتى، وكان كيابديتي مزيان. المهم كيفاش كنخدم انا بميرش نينجا، كنت كندير بزاف هذا، وكندير توب سيلز، ولا شي مرات كندير نيو ديزاينز. من بعد نشرح لكم علاش نيو ديزاينز. المهم توب سيلز كنديرو الا بغيت ترند مثلا انت في هالوين، في الداخل ديال هالوين، وبغيتي تعرف شنو اللي خدام هاد الايامات دابا السيمانه ولا شي حاجه اللي كيتباعوا مزيان باش انت تقدر تدخل في لانيش. المهم هو كيسربي بحال هكا، ولكن ماشي توب سميتو. ندير اكتواليزي. هو كان كيسربي نورمالمون بارابور الميرشن فورمال، وسميتو. المهم كان الديزاين ديالو مقاد مزيان، وكان كيرافريشيو الداتا المعلومات بحال دابا ملي كيقول لك هذا هو كيمشي ديريكتومون لالمان دوت كوم. دابا التيشيرتات كلهم كيخلطوا، ولكن المهم دابا كيقول لك هذا اللي كيبيع مزيان، وكيعطيك مثلا البي اس ار ديالو هو 5735. الا مشيتي ليه تلقى ايفيكتيفمون البي اس ار ديالو قريب شويه لهداك الشيء 6100. دونك سي فري هذا كيتباع مزيان. كتقدر تقول ليه هايد، زعما خبي عليا هادوك اللي مبراندين ولا اللي ما مبراندينش. الحاجه اللي كانت كتعجبني فيه هي هاد نيو ديزاينز. علاش نيو ديزاينز؟ البلان سي كو كمبتدئين سميتو خاصك جوج الحوايج. الا بغيتي تبيع في نشر امازون ولا حتى في كي دي بي، خاصك تدخل شي حاجه اللي حطها شي واحد وبدا ديجا كتبيع. دونك ماشي شحال هادي باش حطها، بحال دابا تحطات شي حاجه هاد السيمانه ولا 15 يوم، شي ترند، شي ديزاين جديد، شي فكره جديده، 15 يوم، شهر كاع، فهمتيني، في شهر مثلا وبدا ديجا كيبيع. المهم بحال كيدور شويه، كياخد شويه الوقيته، ولكن كيعطيك كيقول لك مثلا هذا راه ماشي بزاف باش تحط، يكون تحط 16 ولا 17 وديجا بدا كيبيع نورمالمون. مكانش عندهم شي مشكل في الداتابيز ديالهم. لا، هذا دابا 2019 وهو عاطينا على اساس راه نيو ديزاين، راه ماشي نيو ديزاين. الا دخلت لهذا حتى هذا ماشي جديد، 27 افريل. كاين واحد اللعيبه اخرى كنا كنخدموها في نورشين فورمر، كانت هادي ديال موفرز اند شيكرز. باش كيقول لك دير واحد الديزاين مثلا راه ولا كيتباع بزاف، هي بحال كانت هاد لاباج، ولكن شوف راه كيأكشي. المشكله ديال هذا سي كو تقراي هاد مارشي فورما، و لي دوني نورمالمون كيكونوا شويه فيه قدام. دابا راه ولاو كيأكتواليزيو، دابا فيه لي دوني ديال البارح، دونك مزيان. ولكن البلان سي كو بحال دابا هاد التيشيرت دابا شفتيه نتايا راه خدام مزيان، بغيتي تدخل معاه تدخل ديرو حتى نتايا. المهم ملي كنهضر على التيشيرتات راه الهوديز، مكتوبه اي حاجه. دونك كنمشي كنشوف امتى تحط في اوغست 2019. صبرك هذا ما فيهش ريفيوز، دونك مزيان تقدر تدخل معاهم كومبيتيسيون. حطو ب 19.99 وماشي شي حاجه صعيبه. هذا تبقى فريبيك وديرو ساهل. البلان دابا باش خدامين واحد التول جديد من العام اللي فات تقريبا، سميتو ميرشيفاي.
هاد ميرشيفاي داروه بجوج د الدراري، واحد بلجيكي وواحد فرنساوي، بقا هو دار في دبي. واحد فيهم كنت مينطوريتو، كيدير هو مرشد امازون، كيبيع في مرشد امازون، وكنت مانتوريت واحد الوقيته. من بعد جا عندي قال لي ودي ربنا نخدمو واحد التول ديال الريسيرش. وانا قلت ليه التول ديال الريسيرش كاينين ثلاثه، كاين ماشين فورمال، كاين ماشين كيهتم تايتنز. قلت ليه زعما نفس البلان، ما شنو ممكنش ديروا شي حاجه جديده؟ قال لي لا، حنا بغينا نخدمو شي حاجه فريمون ديال اننا حنايا حتى حنا خدامين هنايا، وبغيناك تعاوني بالافكار ديالك. وبقيت كنتيستي معاهم. من ضمن الافكار اللي عطيتهم سي كو بغيت تول اللي يعطيني شي حاجه تحطات مثلا هادي 15 يوم ولا هادي شهر، وناخذ هذوك الديزاينات ونخدم عليهم. الحاجه الثانيه هي مثلا حنا دابا في اوت، بغيت توجد لسبتمبر ولا لاكتوبر، بغيت واحد اللعيبه تكون بحال لارشيف اللي نقول ندير فيها ماشي نهار. هذه عاوتاني كاينه في ماشين هذا يمكن ماشين فورمال شي لعبه بحال هكا ديال جوبونس كانت سميتها ماش ارشيف نيت تسميها. ولكن جوبونس يعطيك النهار، يقول لك مثلا اش من نهار بغيتي وانت هذاك النهار كتعطيه، ولكن انت ما يمكنش مثلا تبقى تقلب نهار بنهار بنهار بحال هكا. دابا كيديروا كيدير غير نهار. انا قلت لهم بغيت مثلا نخدم على هالوين، وبغيت تعطيني التيشيرتات اللي كانوا كيتباعوا مزيان في لابيريود ديال هالوين كلها، اللي هي مثلا اكتوبر. فهمتيني؟ دير ليا لا موين ديال كاع التيشيرتات اللي كانوا خدامين مزيان هذيك الوقيته وعطيهم ليا. حيت بور موا هادي هي جوج ديال الريسيرشات اللي مهمين. الريسيرش الاولى سي كتدخل شي حاجه صافي ماشي بزاف باش تباع، باش تحطات وبدا ديجا كتباع وتدخل معاها. غالبا ما تكونش فيها الكومبيتيسيون بزاف غالبا، ولا غادي يكون هذاك اللي دار هذاك التيشيرت جاب شي فكره جديده، ولا غادي يكون سميتو، ولا غادي يكون شي ترند جديد وانت غادي تشدو وتتبع معاه، ولا بغيتي تبريباري كيما قلت الهالوين ولا تانكس جيفين ولا كريسماس. داير واحد السؤال كيجي بزاف ديال حكا واش داكشي حلال ولا شي حرام. انا داير ماشي فقيه، انا حد الفقه ديالي حدو هي الصلاه الصوم وسميتو، وكنحاول ندير شي حاجات اللي غير مخالفه للدين ديالي. هنا هالوين واش داكشي عيد نصراني ولا ماشي نصراني؟ انا ما كنحتفلش بهالوين وكريسماس وثانكس جيفين، ولكن كنبيع تيشيرتات في ديك الوقيته ويمكن هذيك الوقيته ديال 9 10 11 12 هي، نقول غير 9 10 11 تقريبا. انا هاد 3 شهور كندير فيهم داكشي اللي كندير في العام تقريبا كامل. دونك هادو من غير المهم كانت لهم هاد اللعيبه، وقلت لهم واحد اللعيبه ديال الريفيوز، وكيعطيوني التول كنتيستيه وكنقول لهم غادي زيدوا لينا، قلت لهم زيدوا المارشيات الاخرين وزيدوا كي دي بي. فهمتيني؟ وواحد لا كونديسيون اللي كنت عطيتهم في الاول سي كو الثمن ما يكونش غالي بزاف، حيت هاد مارش نينجا كما شفتوا يعني كيسربي، ولكن غالي بزاف. انا كنت هضرت مع مولاه وكنت جبتو كاع هذاك ديال اللاباس، وكنت قلت عليه تمنيت كنا درنا بحال واحد الطابل غون. دوك ديال الثمن شويه غالي، 50 يورو على الدراري تما. وعاد باش خاصك تبقى تشري، بغيتي تريد مارك خاصك تشري لابارتي ديال تريد مارك، فهمتيني؟ كل حاجه خاصك تشريها بوحدها. هادو بونس كو داروا ليه شي 25 يمكن ولا 20 الا مخرجتش نكذب. جو بونس شي 25 و جو بونس دابا دايرين شي عندهم شي كوبون ماشي فاي 25. كاين كوبون ديالي انا، ولكن بغيتو تدخل نتايا تدخل غير ميرشيفاي بوان اي او وتاخدو بالكوبون عادي ديالهم هو ميرشيفاي 25. بغيتي تاخد ديالي انا جو بونس هي يوسف قلال 25 ولا ما تاقل 20 شي بلان بحال هكا. والله ما عقلتش عليه. انا نحاول من بعد نديرو لكم في الديسكريبشن، سينو خذوا بالعادي ديالهم نيت ميرشيفاي 25. وش بونس راه خدام ديال الشهر وخدام ديال العام. anyway غنرجعو دابا لكيفاش دير باش دير ريسيرش بالنسبه للدراري اللي التير ديالهم ناقص 10 50 10 25 100 مثلا.
ما تبغيش نتا دابا دير هادوك اللي كيتباعو بزاف. علاش؟ حيت هادو صعيب تدخل معاهم. هذا دابا الا مشيت ليه لهاد التيشيرت هذا ديال الفيشين عنده 3259 ريتين، فهمتيني؟ امريكان فلاغ فيشين شورت درتها بحال هكا دابا هنايا، كاع غيكونوا لا بليبار ديالهم شداد بزاف، فهمتيني؟ 97 هذا اللي عيان فيهم 12، 160 260 86 203 10، فهمتيني؟ هذا طالع سبونسوريزي ومعرفتش كاع واش كيبيع ولا مكيبيعش. الاخرين كلهم 200 500 120، حيت هاد لانيش فيها البيع بزاف ديال الفيشين و ايفرغرين خدام على طول السنة، ولكن صعيب انك تضيم معاهم. هذا دابا بالاشهار يكون كيخسر غير الفلوس، حيت طالع في الباج الاولى يلا عنده في بي اس ار مليون، يعني يكون يلا كيبيع واحد في السيمانه ولا واحد في 15 يوم، مع انه الديزاين ديالو مصور. امتى حطو من شهر 6 ما كيبيعش مزيان. اوكي. سميتو انا بغيت ما تقدرش تدخل نتايا دابا مبتدئ في هاد لينيش، مازال هذا نقدر ندخل فيه انا ونصبر عليه ونخليه، ولكن راه هذا عرفتي انت مثلا يدير عليا مزيان من عامين، عامين ينفع يكون عندي بزاف د الريفيوز. دونك الدراري المبتدئين باش ما عندهم بابليش ديت، هذا جو بونس بوحدهم اللي عندنا البلان. سي كو نتايا بغيتي مثلا تخدم شحال حنا 19 اوت، بغيت تخدم مثلا غير من 19 اوت دير لا بوبليش افتر، فهمتيني؟ ولا بيتوين بغيتي تخدم مثلا اللي تبوبليو غير في شهر 7 غير في شهر 6، ولكن انايا مون افي خاص تخدم مثلا 3 4 السيمانات الاخرى ودير لها سيرش. عطيك في البلاصه بغيتي حتى مثلا غير شهر 8، ولكن غادي يكونوا شويه قلال، حيت شنو كتقول ليه واش بونس راه يزون با دابا عندهم شي بلان كيديروا ابديت كل شي لعبه ديالهم. اوكي. هذا دابا درت ليه شهر 8 وعندهم صراحه شوف لا فيتاس باش كيدير لك الابديت لهذاك ديالو، وكل واحد كيعطيك ملي كتحط عليه السور يشوفوا لتحت. اه باش نحيد هذا ديالي هنا. هنا شوفوا هنايا ملي كنحط هذا ديالي هنايا كيقول لك اودي راه كان كيتباع مزيان، من بعد راه مبقاش كيتباع. هذاك البي اس ار كيعطيك الثمن ديالو، فهمتي؟ كيقول لك راه كان كيتباع بزاف، امتى بدا كيتباع بزاف، ولا امتى بدا كيتباع من دوكا. ولكن الدراري بحال دابا هادو ملي كديرهم بزاف كيكونوا مخالفين القواعد ديال امازون. دونك حضيو، فهمتيني؟ حضيو بزاف انه ما ما تخسروش سميتو، ما تخالفوش القواعد ديال امازون. بحال دابا هاد دانكين ديزناتس هذا ديال صراحة تقدر ديرو، ولكن انا ما نديروش. انا هذا دابا غنبعد منه، حيت هذا واحد الماركة ديال القهوة ودونات امريكان. هذا حتى هو نيت، هذا حتى هو ديال جولد كاب، ديال داكشي ديال الكورة. هادو الا غدير كونكونا كاف، هذا راه حتى هو كونكاكاف. هذا حتى هو ما نديروش، فهمتيني؟ نقدر ندير شي واحد ديال الميريكان عادي وندير فيه تشامبيونز وهادي، ولكن ما نديرش انا ديك البطولة ديال اللي لعبة في امريكان. When I die don't let me vote، ملي كتكون شي كود بحال هكا شدها قلب عليها when I die don't let me vote ديمقراط، هذا غيكون عادي. ولكن غير باش تأكد when I die don't let me vote ديمقراط، don't let me vote ديمقراط، فهمتيني؟ وشوف ياك ما قالها شي ممثل ولا شي مغني ولا شي لعبة، غالبا هذه بوليتيكال غتكون عادية. دايوغ شوف راك كتطلع غير في تيشيرتات في ريد بابو في ايتسي، دونك هادي نورمالمون تكون هادي تقدر تدخل فيه. هذا داير شي حاجة سوري اي دي جي اي دونت ثينك هادي حاجة منساش. هذا حتى هو زوين، واخا الا لاحظتو هادو دابا راه جداد هاد التيشيرتات. شوف يلاه 4 اوت قال لك ديجا فيه دو ريفيو، هادو دابا كيكون يمكن باش كيدفعوه. 1 2 3
باش كيدفعوه يمكن كتيح دابا التيشيرت كيقول لشي صاحبو ولا شي واحد شريه ليا، كيشريه ليا في الميريكان باش دغيا دغيا كيترانكا حتى هو هذا فيه الريتين ديجا، يكون باقي التيشيرت جديد. يلاه برينت نو سميل اند جود سايزين. 11 اوت نتحطو 3 اوت سيمانة صعيب شوية تاخد ريفيو 7 أيام من بعد، ولكن سا ديبون عاوتاني. كاين الغاران بريسلين تا هو ديجا ريفيو، ولكن هذا ريفيو مكاملش دونك نشوفو حتى وين تحطوه لو 2 اوت حتى يلاه شي 17 يوم. دونك سي صا، هذه هي الطريقة الأولى. إلا بغيتي أنك تربح أكثر كاع باقي الوقت كتشد مثلا هذا كاين رامبرسين ديفينس اوتيزم فيرست لاب سكول ديرو وتشوف شحال ديال لي ريزولطا فيه. فهمتيني نورمالمون بحال هكا دابا الشيء ما غاديش يكون فيه بزاف، باش يكون كان فيه بزاف ما غاديش يحطو هذا ويبدا يبيع فيه دغيا دغيا. شوف كيطلعو هادي دابا نيش غادي ديرو غادي نورمالمون غادي اون فوا ديرو غادي يطلع هذاك ديالك مزيان، حيت شوف حتى هادو اللي كيطلعو راه ماشي هما نفس الديزاين. دا كيندرغاردن فايبس هيب هوب ما عرفت شنو هو داكشي داينوزور فهمتيني هذا ليوبار رينبو. دونك هذا دابا ديرو دابا تحطو يبدا يتباع نورمالمون. الطريقة الثانية والحاجة الثانية خاص دار هذا سي بلوس سوا خرجتي من 10 قول مثلا 100 للفوق تير 100 للفوق سيكو خاصك تبدا توجد مثلا دابا توجد سوا الهالوين ولا ثانكس جيفين ولا كريسماس. نديرو مثلا هالوين باش توجد الهالوين اشنو خاصك دير غادي انا كيفاش كنخدمها دابا ارشيف نمشي للارشيف وغادي ندير بيتوين وغادي ندير 2020 ماشي اوغست غندير مثلا اكتوبر وغندير من لو بروميي حتى لو 30 اكتوبر. بغيت شوف شحال دابا شحال غيعطيك بعدا داكشي اللي كيتباع بقضايا هادو دابا لا موين ديال البي اس ار ديالهم في اكتوبر كانت واعره هذا حيت هادي ماتت هذاك ار بي جي ولكن بحال am I perfect no but I'm trying to be a better person also no. هذا دابا هذا evergreen كاع تخلي هذا فيه سيفري فيه 521. الحاجة الثانية اللي خاصني ندير سي كنقلب واش فيه am I perfect no تيشيرت نشوف واش شحال فيه ديال الكومبيتيسيون واش فيه بزاف ديال الكومبيتيسيون ولا لا. 197 يقدر يكون ان بو بلوس هذا الباج الأولى كلهم ain't no entry هذا علاقة لا بلوبار ديالهم am I perfect am I perfect am I perfect. خاص بعدا صراحة ليطاب الأولى سيكو تقلب ياك ما فيه شي حاجة am I perfect تشوف ياك ما شي I'm not لا فيه هذا I'm not perfect ماشي am I not am I perfect no. بدل الميم ديال هذا ما عرفتش شي جو بونس با اتسي فوتوشوب سبراينغ لا نورمالمون ملي كتكون شي اغنيه ولا شي حاجه بحال قبيله ملي درت بحال هكاك في البلاصه كيعطيك لايركس ديال شي اغنيه ولا شي فيلم ولا شي مسلسل ولا شي لعبه دونك ايفيتيوها. نوريكم ان اكزومبل ديال هذاك الشيء خاص ايفيتي بحال هذا جو بونس. هذا دابا مشى حيت هذا ديال ديزني هاد اي بوت سبيل اون يو هادوك ثلاثه تري سيسترز ديما هذا في هالوين كيديروا الدراري مكيعرفوش شنو كيمشي ليهم ولا كيمشي لهم هذا داك البريزون باين باين فهمتيني هو راه منقول من واحد الفيديو جيم ولكن سي با اكزاكتومون لا ميم شوز ماشي بحال هذا فهمتيني وكتمشي وحده بوحده ستار وورز ميمكنش ديرو هذا حتى هو كلشي الدراري كيديروه كيمشي لهم فيه الكونت الام هذا ديالي هذا ديزني ولكن هذا غادي يكون ديال ديزني ماشي شي واحد اللي دارو هادوك ديال لي مارك الكبار شوف غير البراند غادي يبان لك ديزني ستار وورز مارفل فهمتي هذوك
داكشي اللي كبير بزاف بعد منه. باربي، هادشي ديال الميكيات اللي معروفين، ولكن هنا دابا غادي يبانو لك بزاف ديال لي نيش اللي ابسوليومون خاصك تخدمهم توجدهم في اكتوبر. ها واحد منهم in October we were pink. كاينين اللي Black Lives Matters، Can't Hear You On My Gaming، فهمتيني. واخا دابا أكتوبر هالوين بحال جا الدراري مبغاوش يخدمو هالوين، راه غادي يبانو ليهم نيتشات اخرين يقدر يخدم. هذا هذاك الشيء ديال هالوين مبغيتيش تخدمو. السياسة ما غاديش يخدمو مزيان، العنيفة تخدمو مزيان حيت كانوا انتخابات. دادي شارك دو دو دو، شات اب مان بايدن مابقاش. وهادي نيش ديال واحد الهضرة كان قالها واحد فيهم بايدن يمكن. هذا ما خصوش ديرو عاوتاني، هذا واحد الميكيات الى حتى هو طيروه دويتش اكسيتيرا. فهمتيني. تبقى غادي واحد بواحد في النهار ديالك. مثلا دابا في اوت مي يجي سبتمبر تتكملهم كاملين، غير كما قلت لكم. دابا جوراسيك بارك هذا مجبوش يديرو شي واحد، هذا ديال جوراسيك بارك. اوكي دابا هذا ما خصكش ديرو فيلم. كيفاش تعرف فيلم؟ حنا عارفين، ولكن انت ما عارفش قلب دير غير جوراسيك بارك بحال هكا في جوجل غيطلع لك فيلم سيريز. اوكي موفيز افير، ما عندكش الحق تخدم. صافي ودوز لحاجه اخرى. بحال دابا هذا عاوتاني يبان لك انت تقول اجي نديرو، دخل ليه. شنو هذا؟ ديزني. ما عرفتيش اسيدي انت كاع كيفاش، واش هذا ديزني ولا مارفل؟ شد هذاك الشيء ما عرفتيش. ديزني بيكسار، صافي كتبو في جوجل ديزني بيكسار غادي يعطيك فيلم كومباني. فهمتيني. صافي دونك ما عندكش الحق تخدم فيه. دونك هذه هي الطريقه بوغ الناس اللي يلاه بادين، وبوغ الناس المتوسطين ولا مافونسين باش يخدموا. كما قلت هذا شحال وانا باغي ندير عليه سميتو، باغي ندير عليه فيديو نشرح لكم، ولكن جوبونس هاد الوقيته هي احسن وقيته حيت كيو4 هو اللي فيه الخدمه مزيان، وكان خاصهم يقادو بزاف ديال لي بوغ. المهم راه التول راه باقي خدامين فيه هادوك الدراري، باقيين واحد دو جون. دونك ملي كتكون شي حاجه كيعاودو يزيدوها، وباقي غادي يزيدو بزاف د الحوايج هنايا ان شاء الله. الا كان شي بوغ ولا شي حاجه تقدر تريبورتي هنايا. وكما قلت لكم بوغ لانستون انا راه غندير لو ليان افيليات ديالي في لا فيديو تحت في الديسكريبشن، واللي بغا ياخدو من لو ليان ديالي ياخدو، اللي مبغاش ياخدو افيليات يدخل غير يقلب يدير نوتيفاي في جوجل، ديرها في جوجل نوتيفاي ودخل notify.com. زنا notify هذا شي واحد آخر بعدا ماشي هذا. لا لا هذا واحد آخر، هادو اي او حيت ابليكيشن زعما بحال واش نيجا. صافي ودخل ساين اب. المهم حتى ملي تبغي تخلص جوبونس غادي يقول لك دخل لي الكوبون. الكوبون اللي عندنا واحد الكوبون انا باش عطاوني خدمت به سميتو الكوبون ديالهم مورشيفاي 25. المهم حتى هو غادي نكتبو كاع في لا فيديو في الديسكريبشن، وغادي ندير الكوبون ديالي. بغا يخدم الكوبون ديالي يخدم به، اللي مبغاش يخدم ديالي يخدم بالجينيريك ديالو. اوكي سينو كنت باغي نبارطاجي معكم باش نموتيفيكم، ماشي باش شي حاجه اخرى. لي ريزولتا اللي درنا في مرشبه امازون. المهم هنايا كندير انا اول تايم، ولكن المهم نوريكم ريزولتا ديريكت. انا بديت كما قلت لكم في اوت 2018. ماشي هذاك علاش هنا ملي كيحسب دابا 36 شهر نيشان. دونك كندير عاوتاني اناليز باش نديرو ابديت ونوريكم بيست. يلا حتى هو احسن واحد، احسن تيشيرت. دونك سي سا هادي 3 سنين. بديت لو 21 اوت، دونك كان باقي واحد اليومين. درنا 47000 مبيعة توتال ديال الارباح تقريبا 200 مليون. راه هادي فيها الريتيرنز راه شي 3000 شي 15000 دولار ديال الريتيرن. في المبيعات درنا 843 ألف دولار على شي 10000 دولار هنا، على شي 22000 دولار، على شي 7000 4000 حيت هذا بالأورو. وهنايا جابون جوبونس تكون شي 4 ولا 5000 دولار. دونك في التوتال بعت تقريبا 900 مليون.
بالكندي في 8 مليون دولار. اوكي. ديما التيشيرتات هما اللي خدامين مزيان، 89%. كانت عندي انا شي 90%، وبديت كنخدم على البروداكتس الاخرين، ولكن باقي قليل داكشي، 11% ما بينهم كاملين. دونك هذا اللي خدام مزيان. تابعينهم بوب سوكيت، فيناك، شي واحد لينيش مثلا كيمشيو الدراري، كيكون داكشي ديال العيالات باين، كانوا كيخدموا غير الاخر الداير. دابا راه الصراحه راه كيكلفوا في كلشي. في الاول لا، كان خاصك تختار باش ما يعمرش داكشي. دونك كانوا شي نيشات الدراري كيخدموا فيهم العادي، انا كنخدم العادي والفيناك الا كانوا ديال العيالات، ولا كنخدم الفيناك الا كان غير الفيناك بوحدو. دونك راه كلشي كيتباع، غير هذا هو الترتيب ديال شنو اللي كيتباع بزاف. اوكي. ديما الكحل هو اللي خدام مزيان. هادو الالوان راه كنت قلتها في لي فيديو الاولين ديالي، الدراري ما شافهمش في يوتيوب. راه عندي دوره ديال مشبع امازون، شي 25 فيديو كنهضر فيها مزيان على هادشي. احسن تيشيرت، احسن واحد هذا دار 3700 مبيعة، دار شي قريبة 19 مليون. انا نوريه لكم، غتكونوا عارفينو ديجا. هو داك المشيش ديالي. هذا مثال على تيشيرت اللي خديت التصويره ديالو من فريبيك فابور. ماشي فابور، كان عندي لابونمون ديال فريبيك، كان يلاه تحطو هزيتو حطيتو. دونك الا ملي كتحطو نتا دابا سوا كيحيدوه ليك ولا كنحيدوه لك انا. هذاك ايفوا كيتبان مزيان كيحيدوه لك. علاش؟ حيت ديجا انا حطيتو، دونك هما ما كيعتبروش بانك راه هزيتيه من فريبيك، راه حيت عندك لا ليسونس. كيشوفوا انا حطيتو في 2019، هذا 2019، وانت جيتي حطيتيه في 2021، دونك يقول لك راه نقلتيه مني. سميتو هادو الايفرغرين. الناس اللي اون فوا كتفوت هذيك التير 1000، حاولوا ما تبقاش مكونسونطري غير مع سميتو مع الهالوين وكريسماس وداكشي. حاول تخدم الايفرغرين. انا كنت عقبه اللعيبه في 2019، اون فوا دازو ديك هالوين، ثانكس جيفين، كريسماس. لقيت راسي ما بقاش كيتباع ليا والو هذيك الوقيته، وسميتو وكنت خدمت هادو ديال الايفرغرين. بالنسبه لهاد لي ريزولطا اللي درت انا ديال الميرش، راه الى المهم الى شفتو. باش نديرها امريكان بيتيت ندير لكم احسن. انا راه تقريبا عام هادي ما كنخدمش بزاف، كنخدم شويه في مشروع امازون. بلاتي نوريكم حتى يمكن الاشهار حتى هو. دونك سميتو لي ريزولطا صراحه 18. بعدا الناس عاوتاني باش تشجعو، راه في الاول ملي كتكون بادي راه انت شوف راه ما كديرش بزاف ديال لي ريزولطا، راه غير 20 دولار، هنا 85، هنا 2000، هنا 2000 وانت غادي. دابا اوت مثلا 2018 درت 21 دولار. زيد اوت 2019 درت 2800 دولار، يعني ضربتي داكشي في شي 100. اوت 2020 5000 دولار. اوت دابا 2021 يلاه 20 ضربت ديجا 3700 دولار، مع انه كما قلت لكم راه ما خدمتش شي خدمه كبيره هاد العام. وديجا لي ريزولطا ديال هاد العام بريسك لو دوبل ديال العام اللي فات. الا درت دابا مثلا year to date، يعني غير هاد العام غير في الميريكان 51,000 دولار. بعدا نشوفو الإشهار. بلاتي أنا نغطي هذا من بعد، ندير هنايا year to date et actualiser le résultat. دونك سبانديت في هاديك، سبانديت 15,000 دولار، هنايا تبان لكم 15,000. والأكوس مويان هو 19.52. دونك كتبقى لك كوميم واحد 36 مليون من غير هاد لي مارشي الاخرين. سكي بيان بور سميتو بحال باسيف انكم، بحال قلتي داير 36 مليون، بحال قلتي يعني شحال مفرق مع هاديك خدامة عندك في الشهر. الاخرين تقول مليون، جوج 3 ملايين تقريبا. سكي با مال كيما قلت، راه شي 38 مليون قسمها على غير 7 شهور ونص، راه قريبة 4 5 6 ملايين هذيك تقريبا في الشهر. لا، 5 تقريبا، 5 وشي حاجة، 5 الملايين في الشهر.
ونتايا تقريبا ما كنخدمش انا هادشي بزاف هاد العام، حيت من العام اللي فات كنت قلبتها اي كوميرس من البارتي ديال الوقيته ديال شهر 4 ديال العام اللي فات بديت اي كوميرس وبقيت وباقي لحد الان كونسونطري على اي كوميرس بزاف و اف بي اي. سميتو هذا خدام غير التماره اللي ضربت بزاف في 2019 كما قلت راه مزيانه 5 الملايين. راه المدير ديالي انا ملي كنت خدام تما مدير العام كان كيشد 5 الملايين. دونك هذا ما كان هذه الابديت ديالي من بعد كما قلت 3 سنين دابا في مرشد امازون. واش كاين ما يدار في مرشد امازون كي دي بي باقي كاين ما يدار في مرشد امازون كي دي بي، ولكن خاصكم الخدمه الدراري كما كنقول دائما. عطي لهاد الشيء واحد 6 شهور غادي يبدا يبان لك الريزولطا، من بعد عام غادي يبدا يبان لك الريزولطا مزيان. حاول دير ليه واحد العام اخر، ما تقطعش في الغلط اللي درت انا خدمت شي عام ونص تقريبا في هاد الشيء. واحد العام اخر غادي تستابيليزي واحد المدخول مزيان اللي يقدر يسمح لك انك تشري العقار، انك دير تستثمر في التجاره الالكترونيه، تستثمر في بزاف د الحوايج اخرى. اوكي الدراري، سينو كان عندكم شي اسئله ولا كان عندكم شي ملاحظات، ولا كنتي متبعني من 2019 ملي كنت كنبارطاجي هادشي في الاول في يوتيوب، خلي لي الكومونتير ديالك، خلي لي شحال وليتي كدير، خلي لي السؤال ديالك، خلي لي الريمارك ديالك في لا فيديو تحت. اوكي، تبارك الله عليكم الدراري والله المعين.